السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة ماما نجوى. مكملة معاكم سلسلة المخللات اللي عملتها معاكم في القناة. هعمل معاكم النهاردة الجزر المخلل بطريقة المحلات. عملت معاكم قبل كده مخلل الليمون المعصفر اللي بتفتحها عليه بعد 3 شهور. خللته معاكم بالطريقة الصحيحة. كمان عملت معاكم قبل كده الليمون المعصفر السريع اللي بتفتح عليه بعد اسبوعين، وبعد اسبوعين فتحت عليه بقى بالشكل الجميل ده. كمان طعمه حلو جدا ما شاء الله في منتهى الجمال. عملت معاكم كمان المخلل المشكل جزر ولفت وفلفل، وكمان الخيار المخلل السريع احلى وانضف بكتير من المخللات الجاهزة. كمان عملت معاكم اللفت خللته بطريقة حلوة جدا، مقرمش اول واحدة زي اخر واحدة ومش بيسود خالص. هسيب لكم لينك الفيديوهات في صندوق الوصف. واللي بتشوف القناة لأول مرة اتمنى الاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس. هنخلل النهاردة الجزر بطريقة المحلات بطريقة سهلة جدا. في البداية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وكمان اشتراك في القناة. عندي 2 كيلو من الجزر، جايباه حجم وسط او صغير. هقشره قبل التقشير، بغسله كويس جدا وبعد كده بقشره يا اما بالمقشرة او ممكن تجرديه بالسكينة. المهم ان احنا نشيل طبقة القشرة، تبقى القشرة خفيفة، وبنشيل الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت. بعد التقشير بغسله برضو تاني كويس جدا علشان مية المخلل تبقى صافية، ما تبقاش معكرة. وبعد التقشير والغسيل بقطعه، ممكن تقطعيه بالسكينة الشكل اللي انت عايزاه، شكل طولي شكل دائري حسب ما انت عايزة. انا هنا هقطعه بقطاعة المخلل، بتديله شكل حلو، بتخليه زي المخللات الجاهزة. علشان الجزر اللي عندي حجم وسط وصغير، باخد الجزء اللي فوق اللي هو الرفيع بقطعه بشكل دائري، والجزء التاني بقسمه نصين وبقطعه بالشكل ده. حاولي تعملي التقطيعة يعني مش تخينة ولا رفيعة. ممكن برضو تقطعيه بالشكل ده، تقسمي الجزراية نصين وتقطعيه بالشكل الطولي ده، بيديكي شكل حلو جدا. كمان ممكن تقطعيه بشكل وارب. هقطع كل الكمية بنفس الطريقة. هنيجي هنا لخطوة مهمة جدا، علشان عندي الجزر صغير وحجم وسط فبيبقى فيه نسبة سكر، فعلشان نتخلص من المية المسكرة اللي في الجزر هنقعه في ملح. هضيف له هنا حوالي 3 معالق من الملح، وهغلف الجزر كله بالملح. انا عاملاه من بالليل، هغطي الجزر واسيبه لتاني يوم الصبح علشان الجزر يتخلص من المية المسكرة اللي فيه. الطريقة دي بتاعت المحلات، المعامل كلها بتشتغل بنفس الطريقة دي علشان تحافظ على الجزر يفضل لفترة اطول ويفضل برضو مقرمش. فانا هغطيه لمدة ليلة او ممكن تسيبيه لمدة 2-3 بس. فعلشان انا عملته بالليل هسيبه لتاني يوم الصبح. شايفة المية الجزر اتخلص من المية اللي فيه باضافة الملح. هصفيه من المية، وبعد ما اصفيه من المية دي هغسله كويس جدا تحت المية، اشطفيه كويس من الملح. شطفته وبعد كده برضو صفيته.
الخطوة دي بتقدري تعمليها مع الجزر الصغير او الحجم المتوسط، لكن الجزر الكبير تخلليه على طول عادي، لان نسبة السكر فيه بتبقى قليلة. يعني قطعيه وخلليه على طول. هضيف هنا مع الجزر فلفل حراق غسلته كويس، برضو شلت الطرف بتاعه اللي هي بيبقى العنقود بتاعه، لازم تشيليه علشان الفلفل اللي حطيتيه بالعنقود بتاعه في اي مخلل بيخلي المخلل يعمل ريم، فمهم جدا ان انتي تشيليها. وكمان الفلفل بيخلي طعم الجزر حلو جدا. كمان ممكن تضيفي كرفس مع الجزر بيديله طعم حلو ونكهة حلوة، ده لو الكرفس متوفر عندك. بعبي هنا الجزر في برطمان يكون نظيف كويس وناشف، ممكن كمان تعقميه تشطفيه بشوية خل وتتخلصي من الخل، وتعبي المخلل بتاعك. رصيت البرطمان كويس بالشكل ده. فالخطوة اللي احنا عملناها اللي احنا ننقعه في الملح مهمة جدا، بتخلي برضو بتفرق كتير طبعا، بتخلي المخلل يفضل عندك لفترة طويلة وزي الجاهز بالظبط. هنجهز هنا محلول الملح. انا غالية مية وسبتها تبرد، دول حوالي 6 كوبايات من المية، يعني 1.5 لتر من المية المغلية وبردت تماما. ضفت لها ملح، لكل كوباية مية معلقة من الملح، بس حاولي ما تمليش المعلقة قوي علشان الجزر هنا نقعينه في ملح فبرضو شرب من الملح. بعد كده هدوب الملح كويس. هضيف ربع كوباية من الخل، ما تكتريش عن كده، ربع كوباية او 3 معالق كبار من الخل. كمان هضيف معلقة كبيرة من السكر. بتخلي المخللات مقرمشة، هي مش بتحسي بالتسكيرة بتاعتها، لا هي بتخلي مهمتها بتخلي المخللات مقرمشة. اول واحدة زي اخر واحدة. ضفت المية وغطيت الجزر بمحلول الملح. ممكن تقفلي البرطمان بكرفس لو عندك علشان برضو ما يعملش ريم. ما كانش عندي كرفس فهقفل البرطمان بستريتش، او ممكن تقفليه بكيس نايلون نظيف علشان نمنع دخول الهواء، وبرضو نضمن ان المخلل ما يعملش طبقة ريم ولا يعمل اي عفونة. هنقفل الغطا كويس جدا جدا. ما شاء الله حلو جدا. مش هنفتح عليه قبل 10 ايام، الجزر بياخد فترة اطول شوية، يعني 10 ايام وتفتحها عليه هتلاقيه يتخلل حلو جدا جدا، عامل زي الجاهز بالظبط. يبقى احنا علشان نخلل الجزر زي المحلات هنغسله كويس ونقشره، وبعد برضو التقشير اغسليه برضو كويس وقطعيه بالتقطيعة اللي تحبيها. بعد كده بننقعه في ملح، ممكن 2-3 ممكن ليلة كاملة علشان نتخلص من المية المسكرة اللي فيه ويحدق كويس في التخليل، هيبقى حلو جدا. كمان ممكن تضيفي فلفل كرفس اللي انت عايزاه. ممكن كمان تقفلي برضو وش البرطمان بكرفس. هنقفل البرطمان بستريتش ونقفله كويس، هتسيبيه لمدة 10 ايام عشان يتخلل كويس. هو ده كل اسرار مخلل الجزر. اتمنى ان الفيديو يعجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، واللي لسه بتشوفوا القناة لأول مرة اتمنى الاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس. وهسيب لكم لينك فيديوهات المخللات اللي انا عملتها كلها في صندوق الوصف. اشوفكم في فيديو جديد،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.